حاجته مثل حاجتي، فمر علينا بلال فقلنا سل النبي صلى الله عليه وسلم. هذا في دليل على أن المرأة الأجنبية تكلم الرجل الأجنبي. وأما قول من يقولون فقهاء إن صوت المرأة عورة فمما لا دليل عليه، صوت المرأة ليس عورة. أما فتنة وما الفتنة إذا خاف الفتنة يبتعد عنه، وإلا فالأصل صوت المرأة يعني ما هو يعني عورة، ليس أحد نص يدل على ذلك أن صوت المرأة ليس عورة، فيكلمها الرجل الأجنبي. من الغريب من بعض الناس يرى، بل بعض الفقهاء أو بعض من ينتظر الحديث سمعت بعضهم يفتي يقول يعني اتصلت ورفعت السماعة فسلمت علي فهل أرد عليها أم لا؟ المرأة قال لا ترد عليها. إن سمعت فتوى بهذا، هذا كله مخالف. الرجل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الدعوات في كتاب السلام قال بوب لهذا باب تسليم الرجال على النساء والنساء على الرجال، ثم أورد أدلة ذلك. فالصحابة كانوا هكذا، الأجنبي يسلم عليه يقول أين زوجك وأين كذا ماذا كان كذا، وهو المرأة تذهب إلى بيت أحد حاجتها وتتكلم معه كذا. فهذه كلها أدلة واضحة وكثيرة وليس صوت المرأة. وأما خوف الفتنة هذا له حكم آخر، إذا خشيت الفتنة ابتعد عن كلامها ولا كذا، وليس هذا دليل على كون صوت عورة.